Yo، واخيرا الدراري غنطلع لكم facecam. So من شحال الدراري ما بنت facecam. هذا الفيديو غيكون مختلف بزاف الدراري، انت باقي الفيديوهات، وغادي يكون قصير شويه، ما يجيش طويل. وغادي نقول لكم البلانش كاملين، ال concept اللي غيولي في هذه القناة وهاد البلانش كاملين الدراري. بالنسبة علاش وليت كنبان facecam، علاش حيت ال cagoule داكشي كامل الدراري. So خليكم الفيديو تبعوا معنا حتى الاخر، متنساوش like، اشتراك في القناه، وفعلوا معكم الجرس. So اول plan الدراري، علاش الدراري بينت وجهي؟ عدة اسباب الدراري. دابا انا باغي نبدا الدراري ال gaming و réaction شي وحده الدراري، خصني ضروري نبدا نلوح فيها فيديوهات من هنا لرمضان. So قررت انني نبدا فيها ال gaming، نبدا ندير سلسلة ديال الالعاب بحال ماينكرافت، العاب مهم بزاف. حتى ال réaction الدراري ضروري خاصها ال facecam وبلانات باش ما نلقاش شي مشاكل، دير ال cagoule لصق من هنا دير من هنا، فهمتوا الدراري؟ ثاني حاجة الدراري، علاش كنت غبرت عليكم الدراري؟ السبب الاول اللي هو الدراسة الدراري والعمل في نفس الوقت. كنخدم الدراري واحد الخدمه، فهم البلانات كاملين على الانستغرام تحت، يدخل يتواصل معايا تما غتلقاو كلشي، وغادي نشرح لكم ال plan ديال الخدمة كيفاش دايرة وداكشي كيفاش كنخدم، وعاد زائد اليوتيوب. دابا اليوتيوب الدراري وليت كنغبر عليه هاد الايام الدراري، من هنا لقدام ما بقاش نغبر على يوتيوب. حتى الا غبرت غنحاول ندير لكم كل حد فيديو، ولكن انا نحاول ندير لكم كل نهار فيديو. وبغيت التفاعل ديالكم هاد الايام، بغيت التفاعل ديالكم وتسناو واحد السلسلة الدراري غندير لكم ديال ماينكرافت gaming بزاف الدراري. So متنساوش like، اشترك في القناة وفعلوا معكم الجرس. تهلاو.